الحمد لله الذي أبان الطريق وأوضح المحجة وأرسل رسله مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. عباد الله، فاتقوا الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازلها، وخير الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، إن الله سبحانه عز وجل أمدكم بالنعم الكثيرة الوافرة لتشكروه، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لتذكروا بها نعمة فتعيدوه. وإن أعظم النعم بعد نعمة الإسلام هي رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال أنس رضي الله عنه: لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أضاء منها كل شيء، ولما مات أظلم منها كل شيء. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى الدنيا إلا لينشر الخير. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولم لا؟ وهو الذي زكاه الله، زكاه في عقله فقال: ما زاغ البصر وما طغى. زكاه في بصره فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. زكاه في لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. زكاه في قلبه فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. زكاه في رسالته فقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. زكاه كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. فلا يعرف قدر النبي صلى الله عليه وسلم إلا الرب العليم. ما نادى الله النبي صلى الله عليه وسلم باسمه مجردا فقط في القرآن المجيد. قال الله تعالى: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. قال: يا نوح اهبط بسلام منا. قال يا إبراهيم إنا نبشرك بغلام اسمه. قال يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. قال يا يحيى خذ الكتاب بقوة. قال يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. لما أراد الله أن ينادي حبيبه ونبيه صلى الله عليه وسلم فقال الله: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولذلك أختتم بكلامي، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام